السلام عليكم ورحمة الله. الاخوة لاباس عليكم، اموركم هانيه. اليوم جيتكم فيديو جديد. بزاف ديال الدراري اللي كيسولوني كيقول لي اخويا رشيد كيفاش نقدروا نصايبوا l'incassable ديال ال R. L'incassable هذه الحل ديالها ساهل ساهل بزاف، يعني ممكن انك تصايبو بواحد الطريقة مزيانه وغنوريكم كيفاش. عطينا اخويا داك الورق ديال ال A4. الطريقة راه ساهله الاخوان، غتجيب ورقة ديال ال A4 بحال هذه غتحطها على هنايا، ساهله. الا بغيتي دير قلم الرصاص تراسي بيديك، الا ما بغيتيش تقدر تراسي غير بيديك. كتمشي مع tableau de bord بحال هكا. الطريقة راه ساهله بزاف بزاف بزاف، يعني تقدر ديرها الموتورك بيديك. بزاف ديال الدراري تواصلوا معايا خويا رشيد ما عرفناش كيفاش نصايبوا هاد ال tableau de bord. اسماعيل القدري ما لقيناش كيفاش نصايبوا ال tableau de bord هذا. انا غنوريهم الطريقة كيفاش. الطريقة راه ساهله بزاف، ممكن انكم تصايبوه غير عندكم. ملي كنطراسيو كتخرج عندنا الورقة مطراسيه بحال هكايا، كتجيب مقص. الطريقة راه ساهله بزاف وكنمشيو معاه بحال هكا، كنتبعوا ال traçage اللي طراسينا حنايا. خدام معايا السربي. الطريقة راه ساهله بزاف الاخوان كيف كتشوفوا. كتشد هاد ال gabarit هذا هو، عليكم السلام ورحمة الله. كتشد هاد ال gabarit هذا وكتمشي معاه. الطريقة ساهله، كتصاوب راسك زعما ما كتحتاجش. كتجي لهنا كدير ديك بلاصة les touches اللي كتجي هنايا. من بعد تجيب واحد l'incassable، بحال ديال طابليت اللي كاينه في السوق موجودين. ها هي T 535 موجودين في السوق هادو. الثمن ديالهم كي على حسب. انا كنت في الاول كنشريهم مثلا ب 40 درهم، شوية لقيت واحد السيت يبيعهم ب 20 درهم، شوية لقيت واحد السيت يبيعهم ب 10 درهم. يعني اللي كانت شي قيصرية حداك راه تلقاهم موجودين ديال الطابليت، تيكون بهم مزيانين. هما هادو هما راه كتلقاهم راه فيهم deux côtés. كاينه ال côté الاولى فيها ال un، هادي فيها ال deux، وهادي هي ال un. ها هي ال un، ديما ال un هي اللي كتهز الاولى وكتحط، وال deux هي اللي كتكون من الفوق كتكون protégée. كتجي كتشد هذاك ال gabarit اللي صاوبتي كتحطو بهاد الطريقة هادي. هي هذا راه كتخرج لك جوج، ساهله العملية. كتجي حيت انت الهدف ديالك شنو هو؟ الهدف ديالك هو تحمي داك tableau de bord، ماشي الزواق ولا شي حاجة. الطريقة راه ساهله وساهله بزاف، ما كتحتاج زعما انك تمشي تقطع هادشي باللازير ولا شي حاجة. اي حنا ما كرهناش ملي كتكون تقطيعه professionnelle راه ماشي مشكل، ب la machine داكشي كيكون زوين يا سلام. ولكن الانسان كيقضي باللي قسم الله. المهم هو انك تحمي داك ال tableau de bord باش كتبقى تشوف فيه واحد النظرة زوينة، ما كيتقمش ما والو. الطريقة راه ساهله وساهله بزاف الاخوان. صافي، وفي الاخر كتحصل على هذه النتيجة هذه. هنا راه déjà لصقناه هنا هو كاين هنا لاصق عند السيد، ها هو لاصق كيبان لكم هنا الاخوان، هو هذا هو شتي déjà لاصق ها هو. يعني باش كتحمي انت ال tableau de bord ديالك من التقماش ولا اي حاجة، فهمتيني، طاحوا السوارت شي حاجة بحال هكذا كتحميه. و en même temps الدراري هذا الموتور هذا نبارطاجيو معكم ان مولاه غادي يمشي ان شاء الله لبرا، ويلا كيبريبارني الماكينة فيه يا سلام، راه بغا يبيعو ان شاء الله. غنديروا ليه واحد ال test دابا. عطيني شي casque يكون مزيان، شي casque اخي اسماعيل، عطيني casque كحل هذا هو الكحل. سمعوا الدقة ديالو، النغمة ديالو، داكشي يا سلام. مرحبا هكاك. المهم غادي ندير لكم واحد ال test دغيا دغيا. قيس لكم الدراري هذا الموتور هذا، ما عرفتش الصوت ديالو واش كيوصل لكم مزيان ولا لا. صراحة واحد ال R 1000 اللي طلعت زويونه، حاولنا نبارطاجيو معكم الاخوان كيفاش كتموديفا هاد l'incassable ديال tableau de bord اللي كتحمي وكتقدم واحد الحماية جيدة. و même temps بغينا نتيستيو لكم هاد الموتور، préparation ديال الشاكمه ديال الماكينة في المحل عند محل يوميات شاب مغربي. وبغينا نتيستيو لكم هذا الموتور هذا الاخوان تبارك الله، اللي ال départ ديالو يا سلام، كيف كتشوف الموتور يعني ما شاء الله، موتور تبارك الله يعني départ كلشي موتور يا سلام الاخوان تبارك الله. مقعد غير السيد باغي يمشي لبرا، خداها جديدة من عندي بغى يبيعها، قلت نبارطاجي معكم نتوما الاخوان، نتوما الاولين. موتور تبارك الله يا سلام. موتور يا سلام الاخوان، مقعد تبارك الله. لا ال départ ديالو زوين زوين بزاف، يعني حاجة ملي كتكون مريقله يعني كاين البرد وداك الشيء، ولكن الموتور يا سلام. المهم الاخوان كنحاول نبارطاجي معكم هاد الفيديوهات هادو، يعني تحت طلب ديال الكثير ديال الناس، خويا رشيد ديرنا فيديوهات ورينا، حنا ما تنبخلوش عليكم بالمعلومات رغم ضيق الوقت ورغم العمل، راكم عارفين كنخدموا بيدينا، منا كنكتبوا الماطر، منا كنمونطيو، منا كنصايبوا، منا كنبدعوا، كنصوروا، كنديروا مونتاج، اخراج ديال اي حاجة. المهم الاخوان الدعم ديالكم الوحيد نتوما هو les likes والكومونتيرات الزويونين، هذا هو الدعم الوحيد اللي كنترجوا منكم الاخوان. ف دابا كنسي لكم هذا الموتور هذا اللي تبارك الله موتور مزيان، ال départ ديالو ما شاء الله. يعني انا غنحاول نهبط حتى لتحت ونطلع لكم الطلعة هذه باش تشوفوا الموتور حتى في الطلعة ديال تبارك الله، يعني في الطلعة مزيان. هذاك الشيء علاش بغيت نهبط مع هذه الهبطه هذه باش نعاودوا نجيبوا نطلعوا هذه الطلعة هذه. شوفوا الموتور تبارك الله، يعني راه واخا هاد البيستا يعني الطريق ما مقاداش، ولكن نحاولوا اننا نوصلوا لكم الفكرة باللي راه الموتور مزيان الاخوان، وهذا هو الهدف، وانا نمتعوا المشاهدين بفيديوهات اللي كيكونوا différents على باقي الفيديوهات، دائما فيديوهات جداد، افكار جديدة. هنا بركة ونجيبوا الطلعة، نجيبوا الطلعة الاخوان، تشوفوا ال départ ديال الموتور، طلعه يا سلام، موتور يعني طلعه معروفة، هذه معروفة ديال ال secteur 7، يعني الموتور كيطلع مرتاح، ماكينة مرونفورسيه مزيانه الاخوان. يعني هذا الفيديو والله ما كنت مبروغرامي ليه، جا على غفلة، حاولت انني نديرو لكم، يعني خرجت من الحانوت من الخدمة، باقي خدام عندي الخدمة ديال الناس، ولكن في نفس الوقت حاولت انني ندير لكم هذا الفيديو هذا على الطريقة ديال التركاب ديال incassable وحتى الموتور. موتور تبارك الله طلع يعني كيعطيك، يعني ماشي ما شاء الله الموتور، يعني ما كتحيرش في الطلعة، يعني الطلعة كتطلع وانت مرتاح، يعني ما كاينش المشكل. وهذه هي الحاجة اللي مهمة في الموتور، فهمتيني؟ الموتور يكون طلعه يكون rapide، فهمتيني؟ حيت اهم حاجة هو ان الموتور ما خصوش يعطل عليك، خصك غير تعطيه يقول لك انا معاك. وهذه هي الحاجة اللي مهمة الاخوان. موتور تبارك الله زويون، يعني طالع ما شاء الله. réparation ديال الشاكمه كنديروا واحد ال réparation ما شاء الله مزيانه، يعني كنحاولوا نتغلغلوا في المحرك وفي الدراجة النارية ديال الصانيه ونجبدوا فيها احسن ما فيها، زائد الجمالية ديالها هي والصح ديالها هي، فكنديروا اللمسة والاضافة ديالنا حنا الاخوان. وهادشي كامل بفضل الله سبحانه وتعالى ودعوة الوالدين والتتبع ديالكم نتوما اللي كتخليونا نزيدوا نخلقوا فيديوهات جداد ونبدعوا اكثر واكثر بالدعم ديالكم نتوما. المحل ديال المتتبعين قناة يوميات شاب مغربي، المحل ديال المشاهدين ديال الناس اللي بداو معنا من أ حتى لزاد، الناس اللي تبعونا من النهار اللي كنا باقين، يعني حتى القناة ما تفعلاتش، والحمد لله دابا la famille. راه وصلت لازيد من 31,000 متتبع، وهذا الشيء ما جاش من فراغ، جا من العمل وجا من الاجتهاد ومن التتبع ديالكم والدعم ديالكم نتوما. هذه هي اهم حاجة الاخوان. اي واحد نجح في اي حاجة فالفضل كيرجع لدوك الناس اللي هما مساندينو ومتبعينو، وهذه هي الميزة اللي لابد ان الانسان يبحث عليها. خاص ضروري يكون عندك واحد المتتبع وفي اللي كيحترمك وكيقدرك وكيبغي لك الربح. فلما كانوش هاد الناس هادو راه ما يمكنلكش تزيد لقدام. فكان حاولنا اننا نهبطوا من هنا. الثانية تبارك الله يعني من مدسي ما كاينش المشكل، من مدسي ما كاينش المشكل، يعني ما عندكش المشكل من مدسي، يعني واخا يكونوا شي بلايص اللي هما صعاب فكدوز ما كاينش المشكل. خاص غير الانسان تكون السياقه اللبقه ويكون الاحترام. المهم السياقه فن وذوق واخلاق قبل كل شيء. رجعنا للمحل.